واش راهم يديروا هذو هنايا؟ اليوم رانا في المدرسة الوطنية العليا للفلاحه، اروحوا تشوف l'open day تاع واحد من les clubs تاع هاد l'école. Come on. السلام عليكم شبيبه، اليوم انا في احد الفيديوهات الخاصة بسلسلة شكون اللي معنا، جينا مع نادي علمي. السلام عليكم. السلام عليكم خويا. Bon، شنو هو ال club تاعكم؟ ال club تاعنا Eco Club، un club scientifique environnemental ancien de l'école supérieure agronomique. وشنو هما les services تقدموهم les étudiants تاع هاد l'école؟ Bon، عندنا شحال من service، donc particulièrement فيزيو على le pratique في l'école. تسمى عندنا des micro-parcelles، قطع اراضي صغار، وين les étudiants تاعنا قاعد يقراو agronomie يقدروا يجيو واش راهم يقراو théorique يسيو يبراتيكيوه، يخدموا في sur terrain. عندنا aussi des autres volets كيما par exemple Eco Podcast، فين كاين انسان عند يبغي l'animation، عنده aspect تاع ال journalisme، يقدر يدخل في Eco Podcast، وين يقدر يجيب des invités، ناس خرجوا من l'école وراهم ناجحين دوكا في حياتهم، يمدونا des conseils les étudiants اللي راهم طالعين. Aussi نديروا فيه des présentations تاع les spécialités وصوالح كيما هكا. عندنا Eco Magazine. Eco Magazine هذه شغل مجلة مصغره، كاين بزاف des sujets الناس بالك ما على بالهمش بيهم، انت على بالك بيهم، تعرف ال sujet هذا قابلك، قريته، عجبك، لقيته intéressé، تقدر تخدم mini article عليه، وحنا نعاونوك انه نخدموا magazine فيها كاع les articles هذو اللي شافوهم العباد intéressés وراهم باغيين يبارطاجيوهم مع اصحابهم، نبارطاجيو لهم في هذه المجله. عندنا aussi section events. Section events هذه نديروا فيها des événements، ندخلوا شوية l'aspect culturel aussi، احنا ماناش purement scientifique. Aussi نخدموا les sorties، نخرجوا sur terrain، نروحوا soit des vergers soit des exploitations، نديروا des formations اللي راهم في ال domaine، c'est pas comme d'extraction d'huile، حوايج كيما هكا. Par exemple formation اللي يحتاجوهم les étudiants ثاني في ال cursus تاعهم كيما تاع les statistiques و ça، voilà. Donc c'est bien، راح يفيدكم بالبزاف تسمى soit domaine théorique، pratique، soft skills، hard skills. نجيو لل question اللي هو les étudiants، كاين بزاف يقول لك بلي les clubs يضيعوا الوقت، est-ce que oui ولا non؟ واش تقول comme conseil les étudiants هذا؟ Non، je pense pas que les clubs يضيعوا الوقت، ماشي نخدموا تاع chaque jour، ما عندي ما فاش نضيع لك الوقت. Donc كاين un événement يصرا في نهار، يصرا في l'événement تاع 2 jours. و aussi حنا يعني نسيو le maximum نيفيتيو les horaires pédagogiques، تسمى الوقت اللي يكون l'étudiant فيه راهو يقرا نسيو نيفيتيوه. Par exemple الخدمة في les parcelles تاعنا كيما قلت لكم راح تكون في le pause déjeuner ولا العشية كاع ولا الصباح كي تدخل، parce que انت une fois تغرس la plante تاعك تولي juste des maintenances خفيف تاع تفوت une irrigation ولا un petit désherbage وخلاص. هذا خدمة تقدر ديرها في نص ساعه، فيزيو الوقت اللي يكون فيه ال pic تاع الغاشي. Donc ما ضيع وقتك ما والو. خويا وائل، bon courage ان شاء الله في ال club تاعك. واش راكم تستناو باش تدخلوا les clubs تاعكم؟ و bon courage ليكم. اي question خليوه في التعليقات.